السلام زوينين وزوينات. واش كتعرف بالي كاين واحد الفندق فلوس أنجلوس تسمى فندق الموت؟ فندق سيسيل ماشي مجرد بناية قديمة، بل هو مكان ارتبط بسمعة مرعبة بسبب كثرة الجرائم، الانتحارات، وحتى القتلة المتسلسلين اللي سكنوا فيه بحال ريتشارد راميريز. ولكن اللغز اللي حير العالم هو قصة الطالبة إليسا لم فسنة 2013. فيديو الكاميرا ديال السنسور صورها وهي كتحرك بطريقة غريبة كأنها كتهضر مع شي حد ما بينش، ومن وراها اختفت حتى لقاو جثتها فخزان ألما فوق السطح اللي كان مسدود بإحكام من برا. كيفاش دخلت تمن؟ ما حد عرف لليوم. بزواف ديال الناس والباحثين فوراء الطبيعة كيقولوا بلي الفندق مبني فوق طاقة سلبية ومسكون بأرواح شريرة. واش نتا من الناس اللي كيصدقوا هاد القصص؟ وهل تزعم تبات فيه ليلة واحدة ب0 درهم غير باش تكتشف السر؟ قوليها لواو فالكومنتات. سلام. تهلو فزويناتكم وزوانينكم.